السلام عليكم، مرحبا بكم في المحل ديال تعاونية كروم الفلاحيه. كل ما كتسمعونيش مزيان، اجيو اجيو. بمناسبة فصل الصيف، تعاونية كروم نظمت لكم مسابقة اللي هي عبارة على رحله فاخره لمدة يومين لمدينة اكادير، اللي شاملة التكاليف ومليئة بالانشطه. بطبيعة الحال، باش تدخلوا في السحب ما عليكم الا تاخذوا باقه البركه، واللي كتكون من كيلو عسل ديال الدغموس للتداوي والعلاج، زائد كيلو عسل ديال السدر، زائد كيلو عسل ديال الزعتر. وبطبيعة الحال هاد الباقه كتميز بكيلو ديال املو اللي مطحون بطريقة تقليديه، اللي فيه اركان والعسل، شي حاجة اللي واعرة بزاف. بطبيعة الحال كروم ما كتنساكمش من الهدايا ديالها، اللي كتعطيكم الزعفران حر شعره، زائد كوكتيل ديال الشهده، زائد المورينغا، زائد الصابونه ديال اركان اللي واعرة وزوينه بزاف للبشره. بطبيعة الحال هاد الباقه هادي كتبقى لكم ب 599 درهم، شاملة التكاليف، كتوصلك حتى لباب الدار. Une fois كتاخذوا هاد الباقه هادي، سميتكم كتدخل direct للسحب. ايوا نتلاقاو نهار السحب.